السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في فيديو جديد وموديول جديد. في هذا الفيديو هذا إن شاء الله غنتعرفوا على موديول تاع لاناليز فينونسيير. دونك لاناليز فينونسيير واحد الموديول مهم بالنسبة لينا كديزيكونوميست، خاصنا نكونوا ضابطين مزيان هذا الموديول هذا ونكونوا كنعرفوا كيفاش نخرجوا لي زيكزيرسيس وكذلك لي زيكزام. دونك في هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنشوفوا واحد جوج لي بارتي مهمين. اولا غندير واحد لانتروداكسيون جينيرال تعرفوا شنو هي الاناليز، كيفاش كنستعملوها وعلاش كنستعملوها. وثانيا غندوزو للغوكلاسمون. دونك كيف ما ديما بلا ما نطول عليكم جيبوا ورقه وستيلو، يلا نبداو على بركه الله. اولا نتعرفوا شنو هو l'analyse financière. L'analyse financière est une technique qui consiste à effectuer des retraitements sur les documents comptables pour mettre en exergue la situation financière exacte d'une entreprise. Donc l'analyse financière كنستعملوه باش نشوفوا القيمه الحقيقيه تاع واحد لونتربريز. حنا كنا قرينا ديجا البيلون، عرفنا كيفاش كنخدموا به، ولكن هذاك البيلون ما كيبينلناش لا باتريمون تاع اكزاكت تاع لونتربريز. دونك خاصنا نديرو دي روتريتمون دي روكلاسمون. دونك شي حوايج خاصنا نزيدوهم دي روتريتمون دي روكلاسمون. حنا غنشوفوا هادشي بالتفصيل من بعد باش كتخرج لنا لا فالور اكزاكت تاع لونتربريز. دابا امتى كنستعملوا هاد لاناليز فينونسيير وعلاش؟ كمثال الاول ناخذ مثلا انا واحد لا بنك جات واحد لونتربريز بغات تاخذ عندي واحد الكريدي. دونك اون فوا هذيك لونتربريز جات بغات تاخذ واحد الكريدي، انا كبنك خاصني نشوف واش هذيك لونتربريز واش غادي ترجع ليا لا موني ديالي، يعني واش غادي ترجع ليا فلوس اللي عطيتها، واش غادي تقدر ترجع ليا لي زانتيغي حين باش نربح معاها، وكذلك غنشوف واش تقدر تكوفري هادوك لي شارج ديالها، واش تقدر اصلا تخرج راسها، يعني تخلص هادوك لي شارج عليها وتقدر ترجع لي انا فلوسي بلوس دي زانتيغ. دونك هذا بالنسبه علاش كنستعملوا لاناليز فينونسيير. ولا بمثال تاني، مثلا انا واحد لاكسيونير بندخل واحد بندخل اكسيونير في واحد لونتربريز بنشري دي زاكسيون. دونك انا فاش غنشري دي زاكسيون ما غاديش نشريهم غير هكاك عشوائيا، ولكن خاصني ندير لاناليز فينونسيير باش نعرف واش هذيك لونتربريز غادي تربح، واش غادي يكون واحد البروفي ولا غادي تخسر ولا غادي دير فايت من هنا عام ولا عامين وثلاث سنين. دونك هنا باش كنستعملوا لاناليز فينونسيير كنشوفوا ا لونغ تيرم واش هذيك لونتربريز ولا هذيك لا بنك ولا هذاك لاجون ايكونوميك واش غادي يمشي لمده طويله ولا غادي يدير فايت. دونك هنا كاين لاناليز، كاين التحليل، كنحلوا لا سيتوياسيون تاع هذيك لونتربريز. دابا غادي نشوفوا quels sont les objectifs de l'analyse financière. علاش كنقراو l'analyse financière؟ دونك لوبجيكتيف الاولاني كما شرحنا من قبل اللي هو كنشوفوا لا رونطابيليتي، يعني هذيك لونتربريز واش رونطابل، يعني واش كتربح من هذيك الفلوس. كمثلا انا كبنك فاش غادي نعطيها قبل ما نعطيها الكريدي واش هي اصلا كتربح. دونك الا كانت كتربح نقدر نعطيها القرض، ولكن الا ما كانش كتربح فبالتالي ما غاديش تكوفري اصلا لي شارج ديالها وما غاديش ترجع لي فلوسي. دونك لا رونطابيليتي حاجه مهمه كندرسوها باش كنشوفوا لونتربريز واش إلي رونطابل ولا لا. لوبجيكتيف الثاني اللي هو لا ليكيديتي. كاسكو سا فو دير لا ليكيديتي؟ يعني لونتربريز واش قادره انها تكوفري لي شارج ليكيد، سا فو دير لي شارج ا كور تيرم. كمثال واش ان لونتربريز تقدر تخلص الماء والضو اللي كتخلصهم كل شهر، واش لونتربريز تقدر تخلص لي سالاري ديالها، واش لونتربريز تقدر تخلص الديت فورنيسور ديالها. دونك لا ليكيديتي سا فو دير لي شارج ا كور تيرم. لوبجيكتيف الثاني هو كنشوفوا واش لونتربريز اللي سولفابل. لا سولفابيليتي يعني هما واش لونتربريز تقدر تخلص لي شارج ا لونغ تيرم. مثلا الكريدي تاع لا بنك اللي فيه 10 سنين واش تقدر تخلصو ولا لا. كذلك مثلا الديت فورنيسور اللي عندها اكثر من عام واش اللي سولفابل، يعني واش قاده تخلص هذاك الديت ا لونغ تيرم. دونك لا ليكيديتي سا فو دير ان ديت ا كور تيرم، ولا سولفابيليتي سا فو دير لي ديت ا لونغ تيرم. والأوبجيكتيف الرابع اللي هو لانديبوندونس. كيسكو سا فو دير لانديبوندونس؟ مثلا انا كونتربريز فاش كنمشي كناخد كريدي في لابنك، مثلا انا خاصني باغ اكزومبل 10 المليون، انا 10 المليون هي اللي خاصني. الا مشيت عند لونتربريز وخديت فقط 5 المليون من عند لا بنك، وانا دبرت على 5 المليون من الكابيتال ديالي ولا شي بلاصه اخرى، فبالتالي هنا كنكونوا انديبوندونس عندي نص بالنص. يعني هذيك 5 المليون اللي شديتها من عند لا بنك، هذيك النص اللي شديت من عند لا بنك
كتولي حتى لا بنك كتدخل في هادوك لي زوردر اللي كنعطي الأوامر ولا هادوك الآراء ولا هادوك لي زاكسيون اللي كندير أنا. يعني لانديبوندونس متعلقة بشحال كناخد من الكريدي من عند لونتربريز. إلا خديت 50% فبالتالي لا بنك غتولي كتحكم ب50% من هداك الشي اللي كندير أنا في لونتربريز. نفترضوا دابا خديت لا بنك ب9 المليون ما بقاتش 5، خديت 9 المليون كامل عند لا بنك وأنا دبرت على مليون، فبالتالي هنا ما تكونش عندي لانديبوندونس حيت تولي لا بنك هي اللي غادي تحكم فيا، حيتاش شاد الكريدي أكثر بورسونتاج من عندها. دونك هذا هو لانديبوندونس. يعني واخا أصلًا لونتربريز بغات تاخد واحد الكريدي ما كاين حتى شي مشكل، ولكن واش إل est indépendant يعني واش غتاخد غير واحد شوية باش تكوفري ولا غتاخد لا توتاليتي كيما كنشوفو هنا بحال هاد ليكزومبل هذا. دونك لانديبوندونس واحد لوبجيكتيف مهم كنشوفو واش هاديك لونتربريز إل est indépendant ou non. والأوبجيكتيف الخامس هو كنشوفو لو ريسك، يعني الخطر تاع هاد لونتربريز، واش تقدر دير فايت من هنا عام، من هنا عامين، من هنا 3 سنين. دونك هادشي كامل هو علاش كنديرو لاناليز فينونسيير. دونك باش كنشوفو لا سيتوياسيون اكزاكت تاع لونتربريز، واش إلي كابابل ولا لا. دونك هذا كان كل ما يخص. هاد الموديل هذا فيه واحد شوية تيوريك وفيه واحد شوية براتيك، دونك ضروري خاصنا نشوفو حتى سميتو لي كا تيوريك. من بين الحوايج التيوريك اللي خاصنا نكونوا عارفهم هو لي سيركوي فينونسيير دو لونتربريز. يعني لونتربريز عنده واحد لو سيركوي فينونسيير اللي كيتمثل في هاد الشيما هذا. دونك كاين السيركوي الاول ولا لي سيكل الاول هو لي سيكل ديكسبلواتاسيون اللي اشنو فيه لاشا لا برودكسيون اي لا فونت. كل ما هو متعلق بلاشا ولا برودكسيون لا فونت هادشي كامل يتسمى لو سيكل ديكسبلواتاسيون. دونك فاش كنشريو وكنبيعو ولا كننتجو ضروري خاصنا لو سيكل دو فينونسمون اللي هما لي زومبرانت يعني القروض، لي زابور دي كابيتال يعني شحال المونطو تاع الكابيتال تاعنا واش إلي أون أوغمونطاسيون ولا عابس، وكذلك لا ديستريبيسيون ça veut dire لي ديفيدوند اللي كنعطيهم أنا ل لي زاكسيونير تاعي. دونك كاين سيكل ديكسبلواتاسيون، سيكل دو فينانسمون، والسيكل الثالث هو السيكل دانفستيسمون يعني كل ما هو استثماري خصوصا بالشركة اللي هو لاكيزيسيون دي زيموبيلاسيون يعني فاش كنشري مثلا واحد ماتيريال ترونسبور ولا ان ايموبيليزاسيون كوربوريل هادو كاملين ce sont des investissements بالنسبة للانتربريز، ولا لا سيسيون يعني البيع ديالهم ولا دونك يا إما كنشريهم يا إما كنبيعهم هادو كاملين دي انفستيسمون. دونك اللي خاصنا نعرفو أن كاينين 3 سيكل، سيكل ديكسبلواتاسيون، سيكل دو فينانسمون، وثالثا السيكل دانفستيسمون. دابا باش نديرو لاناليز فينونسيير خاصنا نتبعو كالكو زيتاب. كيل سون لي زيتاب ا فير؟ أولا باش نديرو لاناليز فينونسيير تاع واحد لونتربريز ضروري خاصنا لو بيلون كونطابل. يعني هاديك لونتربريز مثلا أنا كبنك خاص هاديك لونتربريز تجيب ليا البيلون كونطابل ديالها. هذا واحد لو دوكيمون مهم بزاف اللي هو كنطلقو منه. أولا خاصنا البيلون كونطابل، ثانيا كنديرو كيلكو روكلاسمون و ريدريسمون. كيفاش روكلاسمون و ريدريسمون؟ ça veut dire غير كنحولو مثلا مثلا في المثال العادي تشد واحد ايطاب كيكون عندك ولا واحد ايطاجير كلاس يعني كتحيدو من الفوق تحطو لتحت ولا كدزو الفوق. حنا غنشوفو هادشي باغ ديتاي. دونك كنديرو شي لعيبات حنا غنشوفوهم من بعد باش لهداك البلون كونطابل. دونك فاش كنغوكلاسيو كنغيدغيسيو كيخرج لنا يا اما البيلون فونكسيونيل ولا البيلون فينانسيير. دونك هادو بجوجهم خاصنا نديرو ليهم لي غوكلاسمون و ريدريسمون باش يخرج لنا البيلون فونكسيونيل ولا فينانسيير. هادو راهم بحال بحال، حنا غنشوفو فين كيختلفوا وعلاش كيختلفوا باغ ديتاي في لي فيديو الجايين ان شاء الله. دونك من بعد الا درنا هاد لي غوكلاسمون كنطيحو يا اما في البيلون فونكسيونيل ولا في البيلون فينانسيير. فاش كنخرجوا شي بيلون من هادو كنديرو واحد لي كاركتيرستيك ولا واحد لي زاناليز اللي كيبينوا لنا الريزولطا. اولا كنحسبوا لو فون رولمون، لو بوزوان دو فون رولمون ولا تريزوري نيت. هادشي كامل وغادي نشوفوه باغ ديتاي في لي فيديو الجايين ان شاء الله. دونك فاش كنحسب هاد لي زاناليز هادو ولا هاد لي كا هادو اللي كيعاونوني انا اناليزي كنوصل لي ريزولطا وكنقول واش هاد لونتربريز كابابل انها تكوفري لي شارج ديالها وترجع لي فلوسي بلوس دي زانتيغي ولا ما قادراش. دونك هادو هما لي زيتاب اللي كنتبع باش يخرج ليا لو ريزولطا. دابا باغ اكزومبل هذا هو البيلون. كيف ما قلنا هنا البيلون كونطابل ديما هو باش كنبداو.
عندنا هاد البيلون هذا كونطابل باش نديرو لي ريكلاسمون اي لو ريدريسمون كاينين فيهم جوج لي كا. دابا بالنسبه لي زاكتيف ما كاين تبدل فيه والو، يبقى هذا كامل هو لاكتيف ايموبيليزي، هادو كاملين لي زاكتيف ايموبيليزي، لاكتيف سيركولون والتريزوري اكتيف. دونك هنا ما كيكون عندنا حتى شي مشكل. الاشكاليه كتكون عندنا فقط في الباسيف، لان بالنسبه لهاد فينونسمون بيرمانون كنقسموه على جوج الانواع، كنقسموه على جوج، كنديرو النوع الاول ولا كنقسموه على الكا الاول اللي هو الكابيتال بروبر، وكنقسموه على الجزء الثاني اللي هو ديت ا لونغ تيرم. دونك هاد الفينونسمون بيرمانون كنقسموه على جوج الحوايج، حيتاش كنشوفوا واش هاد الكابيتال هادي كامله قادره انها تكوفري لنا هادشي اللي في لاكتيف. دونك كنقسموه على جوج فاش كنقسموا البيلون كنبغيو نديرو لي غودغيسمون اي روكلاسمون، كنديرو 3 لي كا، 3 الخانات بالنسبة للاكتيف و4 الخانات بالنسبة للباسيف، كابيتال بروبر، ديت ا لونغ تيرم، عاد الباسيف سيركولون، عاد لا تريزوري باسيف. دونك الفينانسمون بيرمانون تيتقسم على جوج. دابا ندوزو نشوفو لي روكلاسمون داكتيف سولون لا ليكيديتي. اولا شنو هو لي روكلاسمون؟ لو روكلاسمون هو واحد الغوكلاسمون هو كنهز أن واحد المونطو وكنحطو في واحد البلاصة أخرى، خصوصا بالنسبة لاكتيف، يعني كنهزو مثلا من شي خانة من هادو، مثلا كنهزو من لاكتيف ايموبيليزي وكنحطو في لاكتيف سيركولون. دونك هذا إلا هزيتو بقى في نفس لا روبريك، يعني في نفس لاكتيف، بقى في لاكتيف، فإنها هذه كتسمى اون روكلاسمون. لي روكلاسمون بالنسبة للاكتيف كتكون سولون لا ليكيديتي، يعني على حساب السيولة. فمثلا إلا رجعنا هنا غنشوفو بلي مثلا لي تيغان ولا مويال دو ترونسبور كيدومو ليها مدة طويلة، تقدر توصل حتى ل10 سنين ما كاينش مشكل. أما إلا هبطنا مثلا للسوق، فإن السوق مثلا ما يقدرش يفوت أكثر من عام، ان أون، باردون أقل من عام، اللي انفيغيور ان أون، مثلا 6 شهور حتى ل9 شهور. أما بالنسبة للتيغان وإيموبيليزاسيون ماتيريال دو ترونسبور يقدر يدوزو أكثر من عام. وإلا زدنا هبطنا فإنا غنلقاو مثلا لا بنك أو بيان لاكيت، فإنها كل نهار كدير ميزاجور، كل نهار كيخرجو الفلوس وكيدخل الفلوس. دونك بالنسبة لاكتيف كنهبطو، قد ما هبطنا كتزاد لا ليكيديتي. دابا نشوفو لي ريكولاسيون بالنسبة للاكتيف. أولا ليليمون الأول هما لي زيموبيليزاسيون فينونسيير ا موان دان أون. دونك هنا واحد ليموبيليزاسيون فينونسيير ولا قل من عام. دونك أولا نشوفو ليموبيليزاسيون فينونسيير فين كان أكثر من عام، دونك هادي ا موان هي اش ولا. دونك كان أكثر من عام، دونك ما بقاش أكثر من عام، اش ولا ا موان دان أون، دونك غادي يهبط. إلا شفنا هنا على حساب لا ليكيديتي، فإن لا ليكيديتي هبطات. دونك كان هو ا بلو دان أون ولا ا موان دان أون، دونك غنحط لاكتيف سيركولون بكل بساطة. ا موان دان أون هي اش ولا، دونك غادي نقسم لاكتيف سيركولون وغنجيبو في باردون، غنقسم لاكتيف ايموبيليزي وغنزيدو في لاكتيف سيركولون، حينتاش نقص ا موان دان أون. دونك هنا كنشوفو على حساب لا دوغي، هادي ا بلو دان أون، هادي ا موان دان أون، وهادي لي تخي كور تخي ليكيد. اوكي، غنمشيو نشوفو الثاني هو لي زيموبيليزاسيون فينونسيير بلو دان أون. دونك هادي اللي كتكون الاخرى هي كتكون ولا. دونك كان قل من عام ولا أكثر من عام بلو دان أون، دونك غادي نقصو من لاكتيف سيركولون اللي كان قل، ودابا راه تزاد لا دوغي ديالو، يعني ولا أكثر من عام، دونك غادي نزيدو في لاكتيف ايموبيليزي. نشوف عاوتاني لي كريونس دو لاكتيف سيركولون ا بلو دان أون. مثلا واحد الكريونس، واحد الكليان كنت كنسالو وقال لي ما غنجيب لك فلوسي حتى من بعد عام. دونك بما أنه هذاك الكريون ما غيوصلني حتى من بعد عام، فبالتالي غتزاد لا دوغي ديالو، يعني ولا أكثر من عام، دونك غادي نزيدو هنا. واش كان هو كان قل من عام، دونك كان في لاكتيف سيركولون كان قال لي غادي يجيب لي في 6 شهور، ولكن من بعد قال لي ما غنجيبو لك حتى مثلا 13 شهر. دونك غنقصو من لاكتيف سيركولون وغنزيدو في لاكتيف ايموبيليزي، حينتاش تزادت لا دوغي ديالو. مثلًا هنا عاوتاني كريونس دو لاكتيف سيركولون ا موان دان أون. واحد الكليون قال لي كنت غنجيب لك الفلوس حتى لهنا 13 شهر، ولكن قال لي أنا غنجيبهم لك في 6 شهور الجاية، فبالتالي نقصت لا دوغي. دونك كان قال لي ما غنجيبهم لك من هنا 13 شهر، قال لي غادي نجيبهم لك، ولا قال لي غادي نجيبهم لك من هنا 6 شهور. دونك غتنقص لا دوغي، دونك غنحيدها من لاكتيف ايموبيليزي وغنزيدها في لاكتيف سيركولون، حيتاش ولات ا موان دان أون. دونك راه ماشي صعاب هاد الشي،
غير reclassement خاصك تفهم شناهي اللي عندك وتحطّو في إنا تنقّصو من الخانة وتزيدو في الخانة أخرى. بالنسبة للstock outils، الstock outils بكل بساطة هو واحد الstock اللي l'entreprise ما كتستعملوش، كتخليه par exemple le stock de sécurité، يعني كتخليه الاحتياط إذا توقع شي حاجة من الباب، فبالتالي واحد الstock كيتستعملش ولا كيبقى لمدة طويلة، مدة طويلة، دونك غادي نقصوه من الactif circulant. علاش؟ حيتاش مابقاش كيتستعمل مثلًا كل 6 شهور، ولكن هذا كيتستعمل مدة طويلة، كيبقى عندنا مدة طويلة، يعني غنزيدو في l'actif immobilisé اللي هو لا durée تاع أكثر من عام. دونك stock outil هو stock اللي ما كيتستعملش ولا كيبقى stock de sécurité، دونك غنقصوه من l'actif circulant حيتاش ما بقيناش كنستعملوه مثلًا كل 6 شهور، هذا غادي نخبيوه غادي يبقى لنا مثلًا عام، فبالتالي غنزيدوه في l'actif immobilisé. عاد كان عندنا les TVP facilement négociables ولا TVP facilement cessibles، راهم بحال بحال. les TVP هما les titres تاع l'entreprise اللي كتحطهم في par exemple في المارché، فبالتالي هاد les TVP ديالك ils sont facilement négociables، يعني تقدر بسهولة تبيعهم. أولًا les TVP فين تيكونوا؟ تيكونوا في l'actif circulant، دونك غادي نقصوهم من l'actif circulant. علاش؟ حيتاش facilement négociable، فبالتالي نقدروا بسهولة نبيعوهم. وقلنا التريزوري actif راه هو السهولة ولا هو السيولة، يعني نقصوهم من l'actif circulant حيتاش دغيا غيتباعوا وغنزيدوهم تريزوري actif حيتاش ils sont facilement دغيا كيتباعوا، يعني دغيا كتزاد لا liquidité بسهولة نقدروا نبيعوهم، دونك غنقصوهم من l'actif circulant وغنزيدوهم في التريزوري actif. وعلاش على العكس تاعهم les TVP sont difficilement négociables. دونك les TVP كنشوفوا أول فين تيكون في l'actif circulant، دونك ها هما نقصناهم من l'actif circulant. وفين غادي نزيدوهم؟ غنزيدوهم في actif immobilisé. علاش؟ حيتاش facilement كياخدوا لنا مدة طويلة، يعني مثلًا كتر من عام عاد كنبيعوهم، دونك غادي نقصوهم من هنا من l'actif circulant وغنزيدوهم من l'actif immobilisé. دونك كيما كتشوفوا راه ماشي صعيب، فقط خاص أنك تفهم l'opération وتحطها تكون يعني الحطة ديالها لوجيك، وفقط خاص تفهم اش كاين في l'opération. دابا هذا لو reclassement بالنسبة للactif. دابا نشوفوا لي reclassement بالنسبة للpassif. وبالنسبة للpassif كنبقاو كندويو selon l'exigibilité. قلنا لو reclassement هو أننا كنبقاو فقط في خانة وحدة، يا إما الactif يا إما الpassif. هذا هو الفرق ما بين الreclassement و les redressements. reclassement كنبقاو فقط في الactif ولا فقط في الpassif. قلنا بالنسبة للpassif كنمشيو selon l'exigibilité. كيفاش l'exigibilité؟ بكل بساطة أنه كنشوفوا على حساب هادوك لي ديت دياولي، يعني على حساب شحال أنا خاصني باش نخلّص هادوك لي ديت. باغ إكزومبل لي ديت كاينين جوج لي كا، نرجعو باش نفهمو. هنا مثلًا في هاد الباسيف هذا عندي لي ديت، كاينة ديت دو فينانسمون، باغ إكزومبل عندنا ديت فورنيسور. هاد لي ديت فينانسمون هو مثلًا اللي كنشدو في لابونك كتكون مثلًا 10 سنين. بالنسبة للي ديت بالنسبة للفورنيسور كتكون مثلًا غير 6 شهور. دونك قد ما نقصنا لتحت فإنها كتنقص l'exigibilité. فبالتالي هذا بالنسبة l'exigibilité هي les dettes اللي كتكون بالنسبة للentreprise. par exemple les dettes بالنسبة للétablissement دي كريدي ولا الديت بالنسبة للfournisseur. دونك تقدر حتى هي تسميها liquidité، ولكن فاش كندويو au niveau de les dettes كنسميوها exigibilité. دونك نشوفوا أول كا هذا بالنسبة لl'exigibilité. أول كا هما لي ديفيدوند. أشنو هما لي ديفيدوند؟ اللي هما الأرباح تاع الشركة. باغ إكزومبل اللي هما الأرباح اللي كتعطيهم الشركة لي زاكسيونير ديالها. دونك هنا ذكرنا الشركة وذكرنا لي زاكسيونير. دونك فاش الشركة ولا لونتربريز كتخلص لي زاكسيونير فبالتالي كينقصوا ليها الفلوس من لي كابيتال بروبر ديالها، حاجة طبيعية. وكيتزادوا فين؟ كيتزادوا في الباسيف سيركيلون. علاش؟ حيتاش خلصنا لي سالاري ديالنا، يعني تزادت ليكزيجيبيليتي. من هنا اللي كنا مثلا لا دوغي طويله هنا غادي تنقص، فبالتالي غادي نقصوه من الكابيتال بروب حيتاش نقصات عندنا الفلوس حيتاش خلصنا لي سالاري ديالنا باغ اكزومبل لي زاكسيونير ديالنا، وغادي نزيدو هنا باش يبقى عندنا ليكيليبر. دونك كنعاودها باللي هنا بالنسبه لي كابيتال بروب وديت ا لونغ تيرم راه هي فينونسمون بيرمانون، راه غير قسمناها على جوج. دونك بالنسبة للديفيدون كنقسم الكابيتال بروبر، إلا نقسمها بالكابيتال كتزاد في الباسيف سيركيلون باش يبقى عندنا ليكيليبر. تاني حاجة هما لي بروفيزيون دورابل بور لي ريسك اي سا جاب سون اوبجي. هاد
الكلمة هادي خاصكم تحطوها بحال هكا. لي بروفيزيون ديورابل بوغ ريسك اي شارج سون اوبجي كنديرو فيها الغوتريتمون بحال هكا، كنقصوا المونطون ديالهم بالنسبة لي ديت ا لونغ تيرم، حيتاش لي بروفيزيون تيكونوا في لي ديت ا لونغ تيرم. دونك كنقصوا المونطون كامل من هنا، مثلا كانت 100,000 درهم كنقصوا 100,000 درهم هنا، بليس باش يبقى عندنا ليكيليبر كنزيدو 70% في لي كابيتو بروبر وكنزيدو 30% في الباسيف سيركيلون. دونك بالنسبة لنا البروفيزيون بوغ ريسك تاع الشون اوبجي غالبا تيكون البورسونتاج ديالها هو 30%. دونك 30% كنضربوها هنا كنحطوه في الباسيف سيركيلون والباقي كنحطوه في الكابيتو بروبر باش يبقى عندنا ليكيليبر في البيلون ديالنا. تاني حاجة اللي هي تالت حاجة هي provision durable pour risque et charge à moins d'un an. دونك بكل بساطة كنشوفو أصلا البروفيزيون فين تيكونو هنا ديت أ لونغ تيرم. دونك اش ولاو أ موان دان أون، دونك غادي تنقص ليكزيجيبيليتي ديالو غنقصوها من هنا وغادي نزيدوها في الباسيف سيكل. حيتاش نقصات دونك هنا كندوي على مدة طويلة، فاش نقصات دونك غادي نزيد تنقص من هنا وغادي تزاد في الباسيف سيركيلون حيتاش ولات أ موان دان أون. بالنسبة للديت دو فينونسمون أ موان دان أون بكل بساطة هما لي ديت بالنسبة مثلًا الديت دو زيتابليسمون دو كريدي غادي يتنقصوا من الديت أ لونغ تيرم وغادي يوليو أ موان دان أون. دونك غادي نقصوهم من هنا وغادي نزيدوهم في الباسيف سيركيلون حيتاش نقصات لا دوغي ديالهم. بالنسبة للثانية ديت دو باسيف سيركيلون بلو دان أون حتى الوقت ديالهم. دونك أصلا لي ديت فين تيكونوا في لي ديت أ لونغ تيرم. دونك غادي نقصوهم من هنا وغادي نزيدوهم في الكابيتال بروبر. علاش؟ حيتاش ولاو أكثر من عام تزادت لا دوغي ديالهم. عددنا لي زيكار دو كونفرسيون باسيف. دونك كملاحظة بالنسبة لي زيكار دو كونفرسيون باسيف ما يعرفش عليهم شي معلومة. دونك انت اون فوا تشوف في البيلون زيكار دو كونفرسيون باسيف خاصك تحيدهم. كيفاش كنحيدهم؟ دونك هنا بالنسبة لي كار دو كونفرسيون يقدروا يكونوا بعض المرات يا اما في الديت ا لونغ تيرم يا اما في الباسيف سيركيل. دونك يقدروا يكونوا في وحده من هادو. دونك كاينين بعض المرات اللي هادو كيكونوا في الديت ا لونغ تيرم ولا في الباسيف سيكون. دونك على اي مدى فين ما كانوا هاد لي زيكار كنقصوهم، كانت في الباسيف سيكون كتنقص، كانت في لا ديت ا لونغ تيرم كتنقص وكتزاد في لي كابيتو بروبر. اشنا هما لي زيكار دو كونفرسيون باسيف؟ هما هادوك الارباح اللي كتربحهم مثلا الشركه انطلاقا من العمله. باغ اكزومبل فاش كنشري انا مثلا واحد البيان سيرفيس نبغي نبيعو مثلا بشي دوفيز اخرى، بالتالي فاش كنحول الدوفيز ولا فاش كنصرفها الا ربحت، باغ اكزومبل الا ربحت فانني كان هذه راه هي الايكار دو كونفرسيون باسيف. دونك كتنقص لي كابيتو بروبر وكتنقص من لي دونك تيرم الا كانت بدات ان لونغ تيرم وكتزيد في لي كابيتو بروبر. علاش؟ حيتاش انا راني ربحت فيها. دونك اي ربح ليا انطلاقا من هذاك لو شونجمون دو دوفيز مثلا من الدرهم للاورو فبالتالي كيتزاد في الكابيتو بروبر يعني كيتزاد في لا كابيتال ديالي. بالنسبه لي ديت انا جامي ريغلي، دونك هادو واحد لي ديت اللي ما عمرهم ما غادي يتريغلاو، ما عمري ما غادي نخلصهم. فبالتالي حنا كما كنشوفوا واحد لي ديت انا جامي ريغلي واحد المده كتطول بزاف. دونك كاينين جوج الانواع تاع لي ديت، يقدر يكونوا لي ديت ا لونغ تيرم ولا يقدر يكونوا لي ديت تاع الباسيف سيكرون مثلا بالنسبه للفورنيسور. دونك هادو كيف ما كانوا كتولي انا جامي ريغلي، يعني المده ديالهم بجوج غادي طوال تولي اكثر من عام ولا عامين. دونك داكشي علاش غادي نحولهم، غادي نقصهم من اين بلاصه كانوا. مثلا الا دوينا على لي ديت تاع لي زيتابليسمون دو كريدي غادي نقصهم لي ديت ا لونغ تيرم وغادي نزيدها في الكابيتو بروبر حيت تزاد المده تاعها ما عمرني ما غادي نخلصها. دونك واحد المده طويله ما عرفت انا شحال اللي عارفين انها ما غاديش نخلصها. ولا الا كان مثلا ديت فورنيسور بالنسبه للباسيف سيركيلون دونك غادي نقصو من هنا وغادي نزيد في الكابيتو بروبر باش يبقى عندنا ليكيليبر. وكاين كذلك لي كونط كورون اسوسي بلوكي. هاد الكونط هذا كما كنشوفوا واحد الكونط اسوسي اللي هو كيتبلوكا. دونك لي كونط اسوسي اصلا كيكونوا في الباسيف سيركيلون. دونك غادي نقصهم في الباسيف سيركيلون واسوسي بلوكي يعني كيتبلوكاو يعني غادي يوليو واحد المده طويله. دونك اون فوا غتزاد هاد لا ديوغي ديالهم غادي نقصهم من الباسيف سيركيلون وغادي نزيدها في لي ديت ا لونغ تيرم حيتاش تزاد تبلوكاو غادي تزاد المده ديالهم. وكذلك عندنا لي زامبو لاتون سور لي سوبونسيون دانفستيسمون. اشنو هما لي زامبو؟ هما الضرائب اللي كنخلص باغ اكزومبل. فبالتالي فاش كنخلص شي ضريبه كما مثلا
كنخلص لي سالاري شوية الفلوس في الديفيدون، فإنني كتنقص في الكابيتال بروبر. لهنا لي زامبو فاش كنخلصهم راه كتنقص من فلوسي، يعني من الكابيتال بروبر. داك الشيء علاش نقصناهم من لي كابيتال بروبر. ودونك وباش يبقى عندنا لي زيكيليبر فإنني كنزيدهم في الباسيف سيركولون. دونك هذا كان كل ما يخص في هذه الحصة هذه. شفنا لي غوكلاسمون بالنسبة للأكتيف والباسيف. في الحصة الجاية إن شاء الله، في الفيديو الجاي إن شاء الله غادي نشوفوا لي غودغيسمون كذلك اللي هما مهمين بزاف. دونك نتمنى أنني نكون شرحت لكم ووصلت لكم الفكرة. نتلاقاو في فيديو جديد إن شاء الله. دمتم في رعاية الله.